السلام عليكم. معكم مزعل سيف الإسلام. اليوم إن شاء الله فيديو جديد نكملو السلسلة تاع الكور تاعنا فيزيولوجي كاردياك. كور فيزيولوجي دوزيام اني. الور في الفيديو تاع اليوم قلنا حنديرو الكور تاع الديبي كاردياك. جو في اسيي ان شاء الله نهدر en français parce que je vais améliorer ma langue. Alors je vais parler en français ici. كون نحبس كما دركا ينضرب بالعربية وخلاص. الور بسم الله نبداو الكور تاعنا. قبل ما نبدا برك الكور هنا هذا قريته ما قريتوش من الديابو اللي عطاه لنا باسكو الديابو شويه معقد وكامل. الور قريته من مصدر خارجي سما كون الحوايج اللي ما نلقاوهمش في الديابو ما نزيدهم نورمال باسكو سما الديابو شويه فيه معقد وفيه بزاف حوايج اخرين زايدين. بون نبدا على بركه الله. بون لو كور كما قلت من قبل لو كور لو ديبي كاردياك. قبل ما ندخلو في لو كور نفهموك الساع كاسكو سي لو ديبي كاردياك. لو ديبي كاردياك كما نقولوا هو التدفق تاع الدم. سما لو كور تاعنا قد ماشي يسير بالدم. لو ديبي هو التدفق قريناه بزاف في البيوفيزيك العام اللي فات. لو ديبي هو رابور فوليوم سير لو طون. سما لو كور تاعنا قداش يمدلنا من فوليوم تاع لو سون بار مينيت. سما رانا الرابور هذا بين تاع واش نلقاوه وش هو الوحده تاع لو ديبي تاعنا هي ميلي لتر بار مينيت والله لتر بار مينيت. سما راهي فوليوم volume sur le temps, sur l'unité de temps. نبداو introduction. La principale fonction pompe du cœur est de fournir une quantité suffisante de sang oxygéné à l'organisme pour couvrir ses besoins métaboliques. باينة كما كل كور فيزيولوجي كاردياك ديما كان المقدمة هذه. وش هو البرينسيبال فونكسيون دو كور هي انه يمد l'organisme ses besoins métaboliques من الاكسجين. يمد له الاكسجين قسم تغطي les besoins métaboliques تاعها. Ceci impose une adaptation instantanée qui obéit à une régulation harmonieuse des systèmes cardiovasculaires et de l'activité métabolique. واش معناتها لازم مادام قلنا لازم الدم لازم لو كور يمد الدم لورغانيزم كامل باش تغطي لي بوزوان ميتابوليك تاعها. لازم ديما كاين ادابتاسيون، لازم ديما كاين تكيف هذا على حاجه لي بوزوان تاع لورغانيزم تاعنا. سما مثلا لورغانيزم تاعنا كيما تكون في ليطا دو روبو مش كيما تكون في ليطا تاع الترافاي مسكيلار. في ليطا تاع مثلا لي فور مسكيلار الاورغانيزم تاعنا تحتاج اكثر الاكسجين، تحتاج اكثر لي نيتريمون باسكو الميتابوليزم كثر. سافو دير لو كور تاعنا راح يزيد في الديبي كاردياك تاعو باش يقدر يغطي لي بوزوان ميتابوليك تاع الاورغانيزم. L'étude des débits cardiaques fait appel aux techniques de mesure باينة كما قلنا في le cycle cardiaque. Toujours on va utiliser des techniques de mesure, plusieurs techniques de mesure pour mesurer notre débit cardiaque ou autres processus في l'étude تاعنا. Elle s'intéresse aux mécanismes de régulation dans diverses situations physiologiques. Il s'avère être une approche satisfaisante pour apprécier la qualité de la pompe cardiaque. Ça veut dire هذا le débit cardiaque, elle s'intéresse aux mécanismes de régulation dans diverses situations physiologiques. Comme j'ai dit maintenant, il y a une adaptation toujours dans les différents états physiologiques de l'organisme, dans l'état par exemple, dans l'état de grossesse, dans l'état de l'effort musculaire, dans l'état de repos, il y a toujours une adaptation de notre pompe cardiaque pour réguler le débit cardiaque. Et alors, cette débit cardiaque est une approche satisfaisante pour apprécier la qualité de la fonction de la pompe cardiaque. سما لو ديبي كاردياك هذا نقدروا نعرفوا اسكو لا بومب كاردياك تاعنا تخدم مليح ولا لا. ديفينيسيون دوكا نروحوا للكونسيبت بيوفيزيك نعرفوا لو ديبي كاردياك هذا وشو هو. لو ديبي كاردياك هي لا كونتيتي دو سون ايجكتي بار شاك فونتريكول بار انيتي دو طون. كما قلت قبيل هي عباره عن فوليوم على لينيتي دو طون. هي لا كونتيتي دو سون ايجكتي بار شاك فونتريكول بار انيتي دو طون. سما هي الدم اللي راح يجكتيه القلب تاعنا باغ انيتي دو طون. الكميه تاع الدم احنا كما قرينا الخطره اللي فاتت قرينا باللي كاين دياستول هو الغومبليساج تاع لو كور تاعنا وباللي كاين سيستول هي اللي فيه ليجيكسيون تاع لو سون. هنايا في التعريف اش قلنا لو ديبي كاردياك هو لو فوليوم ديجيكسيون سيستوليك في الفريكونس كاردياك. Le débit cardiaque هو الفوليوم تاع ليجيكسيون سيستوليك في الفريكونس كاردياك. لو فوليوم ديجيكسيون سيستوليك هو لو فوليوم اللي يجكتيه لو كور تاعنا في الباتمون الوحده. كما قلنا في السيستول الفوليوم اللي راح يجكتيه لو كور تاعنا في السيستول هذاك هو الفوليوم ديجيكسيون سيستوليك. الوحده تاعك راكم تشوفوا راهي مليلتر بار باتمون. مليلتر بار باتمون. Ça veut dire في chaque systole
لو فونتريكيل تاعنا شحال ايجاكتي لو سون. هذه في السيستول الواحد، بصح حنايا رانا ما نحوسوش في السيستول الواحد، رانا نحوسو في المينيت. دوكا لو فريكونس كاردياك، لو فريكونس كاردياك راهو جاوب لنا على السؤال تاعنا. لو فريكونس كاردياك هو لو ريتم تاع لو كور، كيما في الالكتروفيزيولوجي كاردياك قريناه من قبل. قلنا لو فريكونس كاردياك هو الريتم تاع القلب، هذاك اللي مثلا نقولوا 75 76، هذاك هو الفريكونس كاردياك. الفريكونس كاردياك هو الباتمون بار مينيت، معناتها القلب تاعك شحال يخبط من مره في الدقيقه. غير في الالكتروفيزيولوجي كاردياك قلنا لو نو سينيزال، قلنا لو نو اوريكولو فونتريكولار، وقلنا بلي لو نو سينيزال 140 مع الباراسيمباتيك فريناتور 70، سما الفريكونس كاردياك تاعنا جينا ابوبري 75. هذا هو الفريكونس كاردياك. هذه هي بالتقريب حنايا لو دي بي كاردياك تاعنا. لو فوليوم ديجيكسيون سيستوليك، كاين اللي يقولوا الفوليوم ديجيكسيون سيستوليك، هنايا عندي بار اكزومبل شحال يقولوا لو فوليوم ديجيكسيون سيستوليك راهو ابوبري 70 مليلتر بار مينيت بار باتمون، معناتها في الدقه الواحده كاين 77 مليلتر بار مينيت. والفريكونس كاردياك هو كما قرينا من قبل 75 باتمون بار مينيت، 75 باتمون بار مينيت. هنا انا غلطت من قبل في الفيديو ديجيكسيون سيستوليك، هي 70 مليلتر بار باتمون. سما هنايا الباتمون تروح مع الباتمون تبقى لنا 70 في 75 مليلتر بار مينيت، تخرج لنا ابوبري 5250 مليلتر بار مينيت. كما نحولوها للتر، لو دي بي كاردياك تاعنا يخرج لنا ابوبري، لو دي بي كاردياك تاعنا رمزولو بكي سي، هذه لو دي بي كاردياك تاعنا يخرج لنا ابوبري 5 لتر بار مينيت. معناتها راهو القلب تاعنا يضخ 5 لتر بار مينيت. وحنايا في لو كور تاعنا شحال عندنا لو سون، عندنا ابري 5 لتر، سما تقريبا لو كور تاعنا شاك مينيت يدخل الدم اللي راهو كاين في لو كور تاعنا كامل في الدقيقه. هذا هو لو دي بي كاردياك. لو دي بي كاردياك قلنا كما رانا شفناها في المعادله، قلنا يساوي الفوليوم ديجيكسيون سيستوليك في الفريكونس كاردياك. سما هو لي فالور كي انفلونس الفوليوم ديجيكسيون سيستوليك، والحوايج اللي ياثروا على الفوليوم ديجيكسيون سيستوليك ويأثروا على الفريكونس كاردياك بالضروره راح ياثروا على لو دي بي كاردياك. لو دي بي كاردياك راه مهم بزاف، من في الكور الموالي تاع البريسيون ارتيريال راح نلقاو لو دي بي هذا يتعاود بزاف. لازم دوكا لازم نفهموا الحوايج اللي ياثروا على الفوليوم ديجيكسيون سيستوليك والحوايج اللي ياثروا على الفريكونس كاردياك. كما هنا ثاني راكنا لو ديبي كاردياك غوش doit être suffisant pour oxygéner tous les cellules de cœur du corps bien sûr parce que le débit cardiaque gauche هو le ventricule gauche، سما هو اللي راح يدير l'injection de sang dans la circulation systémique. Le débit cardiaque s'adapte instantanément à toutes les situations physiologiques كما هدرتها من قبل. دوكا لي ميثود دو ميزور كما كل الكور ديما يعطونا هادو لي ميثود باش نعرفوا كيف نحسبوا هذا لو ديبي كاردياك. La plupart des méthodes utilisent le principe de la conservation de masse. La conservation de la masse مبدأ حفظ الطاقة. كيما مبدأ حفظ الطاقة هذا نلقاوه بزاف كما في الفيزيك ولا في الشيمي، نلقاو هذا مبدأ حفظ الطاقة. مبدأ حفظ الطاقة هذا واش يقول؟ هو لا البرانسيب دو فيك direct à l'eau 2. La quantité d'une substance fixée par un organe par minute de temps est égale au produit de débit de sang dans cet organe par la différence entre les concentrations de cette substance dans le sang artériel et dans le sang veineux. هذه صامتة وتعيي بزاف، حنايا ما تهمناش. هنايا رانا نشوفوا عطانا المثال تاع لارتير بيلمونير والفان بيلمونير. حنايا دوكا ما نخلطوش سما كما قلنا ارتير بيلمونير والفان بيلمونير باسكو على بالكم بلي كا اكسبسيونيل في البيلمونير. l'artère pulmonaire واش هو لو سون اللي فيه؟ لو سون فينو. سما هو صح ارتير بيلمونير بصح لو سون اللي فيه سون فينو بوفر اون اوكسيجين. هنايا راهو كتبنا لو فان لي فان بيلمونير بصح هذا راهو لو سون اوكسيجيني ولا سون ارتيريال. سما هكذا باش ما نخلطوش. مبدأ حفظ الطاقة واش يقول؟ كمية الأكسجين اللي تدخل هي نفسها كمية الأكسجين اللي تخرج. كيفاه؟ كمية الأكسجين اللي تدخل هنايا مثلا هنايا عندنا في البومون كمية الأكسجين اللي دخلت وشو هي؟ هو لو سون فينو اللي جاه من لارتير بيلمونير، هو لو دو اللي راهو جاها بار لا ريسبيراسيون. سما عندنا الفي او دو وعندنا لو سون فينو. سما هذو هما الكمية اللي دخلت. الكمية اللي دخلت شو تساوي؟ تساوي لو سون أكسجيني اللي خرج. هكذا. هنايا تقول سما كاين دوكا اللي يجي يقول لي بصح كيفاه دوكا البومون ما تكونسوميش لو دو. لا البومون لو دو تاعها ما تكونسوميش من لارتير بيلمونير. سما باش نكونوا واضحين عندها دي زارتير تاعها خاصين بها في لي كور تاع الاناتومي تاعنا دوك نلقاوهم. سما حنايا فيما يخص الارتير بيلمونير والفان بيلمونير، الارتير بيلمونير تسمى دوكا الاكسجين اللي راهو دخل هو الاكسجين اللي كاين في لو سون فينو اللي جاه من لارتير بيلمونير، والاكسجين اللي دخلها بلا فونتيلاسيون
هذا هما الكمية اللي دخلت هذو مع بعضهم تساوي لو سون أكسجيني اللي خرج. تسمى بالمعادلة واش يخرج لنا؟ يخرج لنا هذا لهنا. بصح حنايا الكمية تاع الأكسجين بصح هنايا رانا في مبدأ حفظ هنايا رانا في مبدأ حفظ المادة. لا ماس كونسيرفاسيون دو لا ماس ماشي كونسيرفاسيون دو لا كونسونطراسيون. هنايا رانا عندنا